تعرفي تمثلي حاجه تخليني اقعد اضحك؟ تعرفي تضحكيني؟ عشان التمثيل ده صعب قوي، انه الممثل ده بيعمل حاجه مهمه قوي. ممكن يخليني اضحك، ممكن يخليني ايه؟ ما اضحكش، اقعد كده. اعمل ايه يعني؟ عادي اكتئب او اعيط، صح؟ يعني تديني حاجه مؤثره كده، صح؟ طب وريني بقى هتعملي ايه؟ انا بصي انا مش دور ايه، شوفي انت عايزه تعملي دور ايه بقى. انا ضحكيني، انا ماليش دعوه. اعملي دور ايه؟ لا اعملي بقى، مش انت ممثله محترفه؟ بس ضحكيني، اعملي دور معين. لا انت شوفي انت الدور ده يعني، شوفي كده مع دماغك كده، فكري وقولي لي دور كده وضحكيني بقى. انا ماليش دعوه، انا ممثله، انا واحده بتفرج على انجي الممثله المشهوره كبيره جدا دي وعايزه تضحكني. طب بصي انا هقولك زي مش شعر، يعني حاجه صغنططه كده. هتضحكني يعني؟ هي مش ضحك، هي مش مشكله، وريني. طب بصي هاتي ايدك، استني معايا. انا مش عارفه نتحرك عشان الكاميرا. احنا ممكن نعملها واحنا قاعدين كده. انت اقفي لو عايزه. اقف انا؟ ممكن. ممكن. طيب انا هغني لك حاجه، انت ما غنيتيش حاجه بس. لا تعالي انا واقفه جنبك اهو. هغني لك اغنيه احنا التلاته، اذا واحد تلاته. تلاته هنا؟ اغنيه اتلغت من جورنال مزوقين، لما اقعد صفحه مليون هتلاقيها. طيب اوكي. مليون واحد مش مليون. ماشي. احنا التلاته سكرنا بيتا، احنا التلاته 11 بتاتا في الانسانيه مش في التلاته. احنا التلاته. لا انا هسقف لك.